Édition تبرديع تقدم خاطر بوصباع. هاي شد روحك مليح. أنا أقول بأن الإنسان الأول، le premier homme، نشأ في هذا البلد لما دخلت مغارة إيجنجاوين. يقولوا باللي السور تاع تلمسان، تاع لالا سيتي، اللي راح تلمسان او يعرفها، ثم تلاقى النبي موسى عليه الصلاة والسلام مع النبي الخضر. استغفر الله. هتلر محاط بعباقرة الجغرافيا السياسية، يقول أنه في شمال إفريقيا الزمن تاعو ستقوم دولة عظمى. هذا المنطق والعلم والعقل هكذا، والقرآن العظيم يقول كذلك. نتكلم عنه. نضيف لك انا. ها؟ نضيف لك حتى. والحديث تاع الرسول صلى الله عليه وسلم يقول نفس القول. استغفر الله. كل الرسل جاءوا بدين الإسلام، وكل الرسل من ذرية نوح، ونوح من هذه الأرض المباركة، ومن أجل هذا نجد كل المقدسات وآثار الحضارة متجهة إلى هذا الجبل. فبعد نهاية الطوفان العظيم انتشرت ذرية نوح في الأرض انطلاقا من الصحراء الجزائرية. الله اكبر. استغفر الله. دراسات بعدين تثبت انه اهل الكهف كان مكانهم بالجزائر او بشمال افريقيا. حكينا عندك الصح. مؤسس الدولة الجزائرية الحديثة هو سيدنا الأمير عبد القادر رضي الله تعالى عنه. استغفر الله. احنا جابوا واحد ولا زوج ماهيش عامنين، قالوا له tracé، احكم الماشينه ليك يا حما، دز القدام اطراسا كيما يحب السيخونه، وجبد البرويطه تاعو وجا رايح، c'est tout. كارثه. شوف شوف كلش معوج، وعلى كل حال هي dans les règles، parce que حنا معوجين ترى نديرو كلش معوج، هذا ما كان، c'est tout. محكمة الطاس تجمد قرار الكاف بمنح كأس أمم إفريقيا للمغرب. ربحتوا العيب باطل وعايرتونا باطل وضيعتوا ذاك الخيط الأصفر باطل ورايحين تخيطوا في التريكويات وفرحانين، أو هاكم غير هكا باش ديروها story وتروح. ان شاء الله بربي. أول مرة في حياتي نشوف منتخب دا Coupe d'Afrique في 24 ساعة. الزلط والتفرعين، الزلط والتفرعين. عودوا إلى السنغال، لا نريد شيئا.